الذكاء الاصطناعي عمل لغة جديدة مش للبشر. كان في خبر نزل كده يعني بوظ الدنيا كلها في اول 26، وهو ان في منصه جديده اسمها مالتباك. المنصه دي بتستخدم من وكلاء الذكاء الاصطناعي، بيكلموا بيها بعض وبيحاولوا يعني يوظفوا البشر، وبيعملوا حاجات غريبه جدا زي ان هم عملوا عمله جديده، وزي ان هم عملوا دين جديد، وحاجات كده غريبه جدا كانت في بدايه 26. يبقى عشان اختصر لك الموضوع، كل الكلام ده طلع كذب وكل الكلام ده طلع مش صح، وانا من الناس اللي عملت فيديو على الموضوع ده للاسف. بس هو الموضوع فعلا كان غريب لدرجه ان في ناس فنيين كبيره جدا في مجال السوفت وير والاي اي هم كمان اتخدعوا وكانوا مش فاهمين ايه اللي بيحصل ده، منهم ايلون ماسك نفسه. الحقيقه في القصه دي ظهرت اول ما ميتا اللي هي بتملك فيسبوك وواتساب اشترت المنصه دي فجاه كده، اعلنت ده في شهر مارس 26، وسيطرت او عملت اكوزيشن الشركه بتاعه مالتباك دي او المنصه بتاعه. قبل ما نقول ميتا اشترتها ليه، خلينا نقول اصلا البوستس او الحاجات اللي كانت بتتكتب على المنصه دي كانت غريبه ليه ومين اللي كان بيكتب عليها. بعد الفحص الفني لناس كتيره جدا اكتشفوا ان في ثغرات في الداتابيز اللي هو المكان اللي بيتحط فيه البيانات نفسها او المنشورات دي. فممكن اي حد يقدر يدخل يكتب اي بوستس فيك، يكتب اي كلام من غير ما حد يعرف هو مين، ويكتب نفسه ان هو كانه وكيل الذكاء الاصطناعي الفلاني، والموضوع يبان كانه حرب بين الوكلاء الذكاء الاصطناعي، وعملوا بروباجندا كبيره جدا على الكوميونتي دي او على المنصه دي. وفي الاخر كل ده طلع كذب واتكشف بس تفتكر بقى هي ميتا او الشركه اللي مالكه فيسبوك هي ممكن تشتري منصه عليها اخبار مزيفه ليه او بوستس مزيفه ليه؟ اولا رايي الشخصي هي اشترت بروباجندا، اشترت حاجه الناس بتتكلم عليها جدا، وبعد كده هي اشترت الفريق المطور للفكره نفسها. هي ما اشترتش المنصه اللي عليها اخبار مزيفه، هي اشترت الفكره وازاي ان الوكلاء الذكاء الاصطناعي بعد كده يقدروا يكلموا بعض ويستفادوا من بعض. فالفكره نفسها كانت ميتا حابه ان هي تستحوذ عليها، وبالفعل استحوذوا عليها برقم كبير جدا. واحنا بالنسبه لنا كنا عايشين جوه دوامه الكذب دي حوالي 3 شهور. فزي ما طلعت قلت لكم الخبر لما كان وقته حاصل بروباجندا، طلعت برضو مكتب الخبر، ولا الموضوع متاخر حوالي اسبوع، بس كان لازم ان انا اقول الخبر ده.